وهي عنوانه بين الهزل والجزل، الشعر الهزل والجزل. والشعر يا اخوان ديوان العرب، الشعر الجيد ما يمل، لكن حنا اذهبونا اكثر ما اذهبونا على يسمونهم المستشعرين هذول، ما مص مي لا يلمص قاي، وهم اللي على الساحه، يعني يمكن 70% كلهم على الساحه. لحظه فهمتوا الكلمه لمصق؟ هي لمصق يعني لمصق رديه، اي رديه الرد، يعني في رد شوي. يقول وهو صادق، انا عاد بيتكلم بلسانه وهو موجود، يقول القصيد لازم انه يكون في موقف يحرك المشاعر. جميل، مش انا اقصد، واذا في ما في موقف يحرك مشاعرك الغالب لو انت تقصد انك ما تقصد. فيقول بعضهم بس يبي قال فلان من الناس قصص. شفت؟ وبعدين احنا ترون يا المواطنين عندنا شوي مجاملات، يا منو قصد يا عمر قصيته ما هي حلوه، نصفق له ونقول صح لسانك، واحنا ما احنا صادقين، ما احنا صادقين، ما ودنا نكسحه، وهو ابن الحلال يندب حسبنا صاد زين، واحنا ما احنا صادقين. جابر خواطر بس يا محمد، مشكله جابر خواطر، خبره يندب على حساب الاذواق. اخاف كل يوم يبي ينصح سره، اخاف كل يوم يبي نصفق له، وما يستاهل يصفق له، هذه المشكله. يقول بعضهم منه كله يسمونه بالرياض الطويله، يسمونه شورما الطويله، هذه صاروخ او صاروخ او صبا. يقول يا منو زغت ثلاث ورا بعضها، ثلاث ودلت النعمه يطعمون تفور مع وردان ومن هذا. لا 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 ها، يبي يصير شاعر، وشلون يصير شاعر؟ الشعر لابد انه في يعني موقف، ولو انت حمق من ذا اللي يسوي كذا انت. ها سماع عاد انت يا اخوي طراد الله يوفقكم، من يسمع سماع قصيدة المرتاح، يقول بس يبي قال الشغل لازم. يقول عاد ذاكرين بها اسمين، ابعلمكم بين اللي تسمعون انت بالقصيده، لكن بعلمكم واحد قصايد عبيد بن رشيد الله يرحمه، واحد محمد العرفجي، هذول شعار وشعرهم يعني ما قالوا قمه، ذاكرهم بالقصيده. يقول عاد قصيده المرتاح نظما بلا ذوق، وهي هدر ما هو يقال عنها قصيده، انظر معانيها وتلقاها بافتوق دوار جمع الفائده ما تفيده. تروح على الشعر معنى ومنطق مثل قصيد عبيد وراعي بريده، والشعر عنوان براعيه ملزوق، وركض الحرارة يبينه بعد ميدة، أحد يجيها الشعر طوح بلا سوق، واحد يعصدها سوات عصيدة، سوات العصيدة. والشعر ياتي من معانات خفوق ما تفهمه أهل القلوب البليدة، دايم يصير أحلاه من قلب محروق راعيه، يواجه مشكلات عديدة، يمد عين الشعر جبتول والعوق، خلوه هلو للدور الأول تعيده، خلوه لليب العوالي رقوا فوق أهل العقول الصايبة والسديدة. وحتى أنا ما أقول إني رعنوك، ولا أقول أنا جزل المعاني وسيدة، لا شك لحد على الشعر يصفوق، هذا غدا عنتر وهذاك زيدة. الله، ومن يدعي الكمال جاهل ومطفوق، يجي من قصره جاره وقيده، ومثل ما قال والحقوق تبيله حلوق، والزرع من بدره يبين حصيده، يا الربع تلو كل مطرود ملحوق، نفنا والدنيا كل يوم جديده، سم واحد جوا الفرج من بعض ذوق، تفتحت عقب السنين الشديده، وخطوه الولد بين الوليد مرموق عن واجباته ما يتخفى وليده، صوب المراجل سابز ما هو مسبوق، وكم قالت نجاح حلت عقيده، وخطوه الولد لامه وابوه عقوق، يا حيف نسي امه ورضاع ديده، مري الله يا عالم خفي كل مخلوق، يا واحد امر السماوات بيده، اسعلك تعصمني على الغدر والبوق وتجعلنا مبدا صلاح، اسعلك تعصمني على الغدر والبوق وتجعل لنا مبدا صلاح، وعقيده ويا الله تجعل لي سبب حظ وفوق مسكد عاد اختام القصيده، وصلوا على الامه ورتب بحقوق بالعدل بالعقل بالعدل، سوى احرارها مع عبيده، المصطفى محمد بالاسلام شفوه شرع لنا كل الصفات الحميده. سلامتك يا رب. انت سالم، انت سالم ابو محمد، ما شاء الله، جزاك الله خير، بارك الله فيك.